جديد من الشغل؟ اي لا بابا، بعد ما جاي، هذا جيرانكم. عمو، طوبتنا طاحت على بيتكم. شوف على ابوك. حراوي حرامي حرامي. اسكت، بس صوتك. ابوك وين؟ بس اي فرق، هذا قالت لي راحت البيت اهلي. راحت بيت اهلها، وانت ليش خلوك؟ قالت له لا تحكي، هاك 1000 ولا تحكي. احكي، هاك 10,000 بس احكي. ما اقبل، 25. اوه، احكي. هاي بيبي اجت قالت لامي هذا لا تبقي ويا هذا المخبل. عليك بابا؟ لا، عليك بابا. وقالت هذا وباخذتني وياها، قالت لي هاي طالع على ابو مخبل. اعطيني التليفون، يما حرقتني. الو، انت وين؟ بيت اهلك؟ انتي؟ اطلقها وارتاح. انتي؟ ما اقدر بابا، شجعني. طلقها، يقول عندك مخبل. شلون؟ انت بالبيت؟ انا.